السلام عليكم وحياكم الله اصدقائي. من كنت بالعماره سويت تجربه جميلة جدا، راح تنصدمون من كرم اهل العمارة. قلت لهم انا من المانيا، فانصحكم تتابعون هذا الفيديو للنهاية، شوفوا شنو يعني سووا وياي. ومو بس هاي، حكيت باللغة الانجليزية، فلا تضحكون على اللغة مالتي، تمام؟ مشاهده ممتعة. ومو بس هاي، حاليا انا موجود في بغداد، الفيديو القادم راح يكون من بغداد. اعطونا لايك واشتراك، مشاهده ممتعة. عربي. Say in Arabic. Say. لا. Say. قلت له إني لا أملك أي نقود. قلت له إني لا أملك نقودا وأريد أن أكل. مطعمك بدون لا محفظتك مش قد الفلوس الله. اللي فيها. I told him I am as a tourist here, but I lost my wallet. تشرفنا. And he told me I'll give to you anything you want. Thank you so much. حبيبي تفضل. You are تفضل the وين؟ owner here? اي تفضل يا حبيبي. He will give me anything, guys. والله, thank you so much. مطعمك هذا يا جزاك حبيبي. الله حياك خير. الله. جزاك الله خير يا حبيبي، يلا تفضل. You will give me anything I want, free. No money. Free, no money. والله. No money والله. مطعمك. شكرا. No money. أنت تعمل هنا؟ انا اعمل هنا، مطعمك هذا طبعاً. مدير، manager؟ لا، انا ليس مدير. بس مطعمك هذا، لا تفكر بفلوس. جزاك الله خير. يا حبيبي. No. I'll stay here and you bring something to me لا، ما here. يصير، انت خطار علينا. No, طبعاً. والله I لا am والله. shy. لا I'm أبد shy. والله. I'm shy. لا ولا shy تاكل. No, اسمع. shy. أنا do you know what means shy? Not shy. I'm shy. No, shy يا حبيبي. خجول. خجول. لا لا لا، ابد ابد والله مطعمك. اقسم بالله العظيم صدقوا يا اخوان وجابوا لي المي والمنيو همين. هسه اسوي. Thank you so much. جزاك الله خير. والله العظيم يعني صدقوا 100%، شلون طيبين يا اخوان. فجابوا لي المنيو، قالوا لي اطلب اي شيء يعجبك. طلبت هاي barbecue chicken pizza مال الدجاج، هسه هو ما موجود، راح يجيب لي الطلب. قال لي اي شيء تطلب بدون ما تدفع ولا دينار، اقسم بالله العظيم يا اخوان. قلت له انا من المانيا وضاعت محفظتي وجوازي، فصدق 100%. كلام عربي a little bit، شوي شوية، تمام؟ انت ليش انت سوي مساعدة انا؟ لله اسويها لان انت خطار علينا. والله. والله وانت خطار علينا. الله يحفظ. اعزائنا والله. انا قلت لك صور فيديو for my family. عادي، كلش كلمة. Barbecue chicken pizza، ما شاء الله. جيب gloves. في موجود؟ اي شكرا. راح تجيب لي جفوف. هاي البيتزا اللي طلبتها. والله العظيم هذا الانسان طيب جدا يا اصدقائي. طلبت من الاخ هذا كرار اخوان، قلت له يعني اخجل، فما اقدر اكل وانت موجود، فراح حتى استخدم المايك واسولف لكم. اقسم بالله العظيم خالق السماوات والارض، والله العظيم ما متفق وياه، يعني هذا التصوير اللي صورته هو مفكر انه اني يعني اجنبي والله العظيم. وقلت له راح اصور هذا الفيديو حتى مثل هذا اشوفه لعائلتي من ارجع لالمانيا، فهو صدق جاب لي بيتزا، قال لي اي شيء اطلب مجانا والله. بسم الله. بيتزا طيبة. Thank you so much for help. My name is Dargham from Misan, Imara, and my brother's Karrar. Your brother Karar, he is very kind. Very person, good and perfect. And the والله، Misan Imara. Thank you so much My dear, for my help. dear. مرحبا الله Germany. يحفظك. Are you ready? Translate to him. Okay. Are you ready? Yes. هل أنت مستعد؟ Yes. Yes. يا اخوان والله العظيم فكرني عراقي، فكرني اجنبي. استحلفك بالله العظيم كنت تعرف؟ شنو؟ استحلفك بالله العظيم لا كنت قسم تعرف؟ بالله. هاي المفاجأة الكبرى، والله العظيم فكرني اجنبي وساعدني. طبعا الاخ كرار الى الان مصدوم. قسم بالله ما مستوعب ابدا. والله العظيم مفكر يعني 100% اني اجنبي لا ومن ما استوعبت، لان المانيا. هواي اشياء، شفت موبايلك انجليزي والصور اللي عندك واللي وريتني اياهن وهاي. وشوفت انه انا مسافر للصين وهاي وصدق. تفاجأت جداً. فحتى شاي جاب لي، والله العظيم. الله يا يعزك يا اخوان. حبيبي. يعني قال لي هاي المنيو، اي شيء تريد اخذ لا مجانا. والله، مو بس لأن هاي، قال لي انا ما راح اقول لابو المطعم، اطلب اي شيء يعجبك وانا راح ادفع فلوس. فعلا والله، الله اقسم يسلمك بالله ويبارك. العظيم. طيب ففعلا انت عزيزنا انسان والله. طيب. كائن من يكون، ما يجي هاي ولاية العمارة الله ومدينتي يحفظك. طبعاً. ففعلا انت انسان الله يسلمك يا محترم. طيب. بس والله عبرت تشرفنا عليك طبعاً. لو لا؟ والله عبرت بعد، انا هذا عود القوم ما اعطيه. شنو اسم المطعم؟ هذا هو. مطعم تشيتشي، فرع العماره. تسمحني انشر الفيديو على اليوتيوب؟ مسموح لك يا حبيبي أنت. الله يحفظك. الله يسلمك. والاخ الاسم بالخير؟ حسين. الاخ حسين من سوريا، الله يحفظه، صاحب المطعم. فوالله العظيم يعني توسلت بيه، قلت له خذ الفلوس، ما قبل. لا ما يصير. قال لي ما ضيافه. يصير ابدا. يعني دفع. حلال؟ حلال من عندنا من كل لإلك. قلبك. من كل قلبي. اسال أكيد. الله العظيم الله يخليك. باسمه الاعظم ان يرزقك من حيث لا تحتسب. الله يسلمك. قول امين. امين يا رب. الله وأجمعين. يحفظكم. الله يسلمك. والله العظيم يعني اخوان، هذا الفيديو من صورته ما قلت لاي واحد، يعني تجربه. وش قلت لهم؟ هسه الناس يقولون شلون يعني فتح الكاميرا ويصور بالبدايه؟ قلت له شويه خاف المدير يقتلني. قلت له راح اصور هذا الفيديو لعائلتي، قال لي لا والله ما يسوي اي شيء. لا ما اسوي شيء. والله العظيم جزاكم الله خير. هذا شارع كلش حبيته. تخيلوا جيت مشي يا اصدقائي من هذا الجانب نهر دجله، وبعد لي قدام جاي امشي، فمن اجمل الشوارع اللي موجودة في مدينة العماره. هو المركز يعني اسمه العماره، لكن المحافظة اسمها ميسان. تخيلوا ما كنت اعرف هذا الشيء، الناس قالوا لي. بالنسبة لي اليوم كلش استمتعت بالمشي. اذا اقول لكم منين جيت، اول شيء شوفوا لي جمال نهر دجله. تخيلوا جيت من هذاك الجسر اللي هنا يا اخوان، لهذا الجسر، وهسه راح ارجع من هنا بعد، احتمال اطلب تاكسي او هذا اروح مشي همين. 1000 free، thank you، thank you. اهلا وسهلا. انت عراق؟ نعم، عراقي. مدينة؟ ميسان. Name، name؟ امامي. اسم. كرار علاء. تفضل. ما شاكو وياك، شبيك؟ جاي اصور تجربه. والله العظيم انا مو اجنبي، تفضل، الله يحفظك. جاي امشي، قلت له اعطيني فلوس، والله العظيم انطاني 1000، اقسم بالله قبل لا هذا افتح الكاميرا. جزاك الله خير. تسمح نشغل الفيديو لو لا؟ لا عادي نشوف. الله يحفظك. يبيع لبلب اخوان. والله العظيم لو اكو شخص يصورني يعني من بعيد واصور لكم كل الاشياء اللي صارت وياي، راح يصير هذا من اجمل الفيديوهات اللي يمكن صورتها بحياتي. الناس طيبة جدا وكلها ترحب يا اخوان. Thank you so much. Welcome. Free. I tried to pay by card, but the machine doesn't accept international card. Why? Iraq. Card? Just for Iraqi. Thank you so much for help. Welcome, my friend. This is video for my family. No problem? Thank you. خلاص بس اطلع عني. Thank you so much. Free water. Free. Free, yes. Thank you. Thank you. So delicious. Excuse me, could you tell me how much is it? 1500 dinar. Ah, 1,500 dinars. Ah, very good. $1. $1. Ah, it's so delicious and cheap. Very good. Very good. Yeah. شلون اقول بالعافيه؟ Turkish? عافيات olsun. لا، English، English، عافيات وانت. Ah, enjoy your meal. جزاك الله خير. اهلا وسهلا. على راسي. الله يحفظك. شكرا جزيلا على المساعدة والله يحفظكم. طبعا اصدقائي، اول ما فتت لهذا المحل الاخوان الطيبين، اول شيء شكرا جزيلا لكم وربي يحفظكم يا رب، الله يحفظكم. قلت لهم اريد كيكة واستخدمت المترجم. اول شيء قلت لهم تعرفون انجليزي؟ فقلت لهم اريد كيكة وادفع بالبطاقه، فهاي البطاقة استخدمت يعني هذا كارت مال دولة ثانية ما قبلتها، فقط البطاقة العراقية يعني ما تدعم ال international، فقالوا لي خذ كيكة ببلاش. واسولف وياهم وهاي وما عرفوني. والله من جانب. عليكم الله عرفتوني؟ ابد ولا وين عليك. ما عرفنا. عن شنو الفيديو؟ اشرح حبيبي. انت شو اسمه، اجنبي محترف. يا اخوان، راح اسوي تجربه. تعرفون شو راح اسوي؟ راح افوت لهذا المحل يبيع ملابس وراح اقول له محتاج جواريب لكن ما عندي فلوس، فخل اشوف شو راح يسوي. اعطيني لو لا. السلام عليكم. وعليكم السلام. Do you have socks? Do you have socks? هل لديك جوارب؟ Yes. هل لديك جوارب؟ يا اخوان، بعض الاحيان ما اقدر اكمل التجربه، يعني اضحك وما اقدر. فالولد الله يحفظه، قلت له اعطيني جواريب مجانا، اعطاني اياهن ببلاش. والله يعني كنت مفكر انا عراقي لو اجنبي. لا والله العظيم اجنبي. وساعدتني هيك مجانا. التعامل؟ لا، انا ابو محل. الله يحفظك. حبيبي. والله يرزقك. وين محلك؟ فدوى اروح لك، بو مغربه. قرب سنتر زيوني. فيا اخوان، اذا انتم من مدينة العماره، زوروا هالشخص، والله محترم. فكرني يعني من المانيا وطاني جواريب مجانا، بس راح ارجع لك اياهن. لا، لان انا لا، والله هيك اموت والله تجربه. العظيم. فتسمح لي انشر اعتبرها الفيديو لو لا؟ هدية. الله يحفظك. عادي. تسمح لي انشر الفيديو؟ عادي. تفضل اخي، جزاك الله خير. خادم انا. السلام عليكم. طبعا الاخ من احد المتابعين شافني ويعني وانا جاي امشي بالشارع، فقال لي تعال جرب الاكل عندنا، فقلت له والله مو جوعان بس راح نجرب هذا الطبق الريزو، مو صحيح؟ نعم. ونشوف الطعم. هذا اسم المطعم، تمام، وراح نضيفه بالفيديو يدلل. اول شيء، هذا الطبق ايش قد السعر مالته؟ هذا 3000. 3000 دينار، وراح احكي الصدق يعني، تمام؟ امانه. هو نحكي الصدق احنا دائما يعني. بسم الله. الطعم مالته طيب وسعره رخيص ب 3000 دينار، فالعماره الاسعار بها يعني كلش زين اخوان. وقدموا لي هاي بتيته مقلية او finger مثل ما نسميها بالعراق. شكرا جزيلا لك. لا لا، شرفتني استاذ، يا مرحبا. لهنا انتهى الفيديو مالتنا واتمنى عجبكم، واكتبوا لي بالتعليقات اكو شيء انتبهتوا عليه. اللي مركز على الفيديو راح يعرف هذا الشيء. في امان الله وحفظه.